السلام عليكم. راه ما يمكنش تكون انت ديال اليوم بحال انت ديال البارح، راه ما يمكنش. راه الرساله جات واضحه من عند الله سبحانه وتعالى بمثابه انذار. وإلا لاحظتي كاع لي فيديو اللي تداولوا على وسائل التواصل الاجتماعي كلهم سبحان الله العظيم انا كنلاحظ بانه يعني لاول مره كيطرى زلزال، يعني في واحد الوقت اللي كل شيء فايق، كل شيء كيدير شي اكتيفيتي، العرس وتصور الناس في العرس وسط العرس، وشنو التغيير اللي وقع من بعد واحد الزلزاله خفيفه، كيفاش الناس تخلعات، كيفاش الناس هربات. كان واحد المهرجان، كيفاش في المهرجان شنو لا رياكسيون ديال الناس وكيفاش داروا الناس في الحمامات، شنو وقع فيهم الناس في لي غرون سيرفاس، كيفاش تصرفوا فاش حسوا بديك التعزيعه. الناس اللي سايقون الطوموبيلات، يعني كاع المواقف الحمد لله وصلنا في 2023 ان نشوفوا لا رياكسيون ديال الناس في الزلزال على المباشر. وهاد القضيه هادي يعني راه واحد الميساج اللي هو كلير واضح وباين. راه ما يمكنش تكون انت هو ديال البارح من يوقع داكشي وتبقى انت هو ديال اليوم. راه ضروري ما خصش شي حاجه تحرك فيك. راه الا ما تحرك فيك والو عارف راه كاين مشكل. الا ما تحركت فيك حتى شي حاجه عارف راه فيك شي خلل. هذا راه انذار من عند الله سبحانه وتعالى. يعني اي واحد البارح خاصو يتخيل راسو على انه ما بقاش هاكا. خاصك تخيل انه البارح هذيك التزعزيعه الخفيفه اللي طرات، يعني كنهضر على عامه، كاين ناس مساكن الله يرحمهم والله يتغمدهم بالمغفره والله يثبت ويحفظ ويعني زعما ويصبر الاهل ديالهم. راه ما سهلاش، انك جالس ما بيك ما عليك تعيطوك في التليفون الو راه خالك ولا عمك ولا خوك ولا امك ولا باك ولا اختك ولا ولدك راه طاحت عليه الدار. راه حتى الموت راه فيه وفيه. الزلزال قاصحه صعيبه، اولا كتلقى تحت الانقاض ما عارفش المصير ديالو، ما عارفو حي ما عارفو ميت، ما حدو مازال ما تجبدش. راه ما كيديكلاراش واش ميت ولا حي. راه ما سهلاش على دوك الناس اللي طرات لهم هما براسهم. فانا قلت لكم ديك الزعزعه اللي طرات البارح كون زادت غير شويه كون كلشي تمسح، كون كلشي مشى، كون هاد الفيديو اللي كنصورو دابا وهاد الميساج اللي كنوصلو ما كاينش. تروطار، اي واحد كيدير شي معصيه تروطار. الله سبحانه وتعالى فاتح الابواب ديالو، فاتحه مادام انت حي، مادام انت على قيد الحياه، مادام انت كتريزوني الله سبحانه وتعالى الباب ديالو حالو. يعني الا كنتي كدير شي حاجه ما مزياناش، الا كنت انا كندير شي حاجه ما مزياناش البارح الا فلتي فهذا انذار، وانذار خفيف. كان ممكن البارح مثلا عدد من المدن يريبوا، كان ممكن النص ديال المدن تطيح كلها، كان ممكن، وغادي يكون انذار للناس اللي شافوا. ولكن الناس اللي مشاو حرام، حشومه، يعني حشومه ما نتعظوش. شي بغيت نوصل لكم، حشومه ما نتعظوش. يعني البارح اليوم خاص الانسان يتغير، خاص هاد الناس تفهم بانه هاد الحياه هادي راه الفرق بينها وبين الموت راه سكوند، راه ثانيه. تخيل ان الناس خرجت للزنقه. علاش هاد الناس خرجوا للزنقه؟ علاش؟ ومنهم انا نيت. علاش خرجنا بالخوف، مخلوعين. علاش مخلوع؟ صورت علاش مخلوع اودي اللي يريب عليه هادشي. هي لا غنموت. كاين اللي هز ولادو وخرج بولادو، كاين اللي شفت انا الناس اللي شارجاو العائلات ديالهم في الطوموبيلات ومشاو لفوسط الطريق وبقاو في وسط الطريق، مشارجي العائله ديالو كامله في الطوموبيل، ركبوا 12 13 واحد في الطوموبيل وراكب. يعني في اي لحظه يقدر يتاخذ شي قرار يمشي هكا. كاين الناس اللي مشاو جهه البحر، كاين كل شنو دار. غادي نقول لك اياه مزيان الانسان يتخذ الاسباب، ما يمكنش واحد الانسان يشوف التهلكه ويبقى حداها. مزيان يتخذ الاسباب، ولكن راه الا كتبت راه ما عندك فين تهرب. راه تقدر تهرب حتى اخر مكان في الكره الارضيه وتحل بك الارض وتهبط وتسد عليك كما طرات في تركيا. فهمتوا الميساج اللي بغيت نوصل لكم هو انه الانسان اليوم من بعد داكشي اللي وقع البارح خاصو يراجع نفسه. راجع نفسك، راه ما فيها حتى شي باس. الا كنتي يعني انسان كيحشم على انه يبين العيوب ديالو قدام واحد السيد ويحشم على انه توب من شي حوايج، ما كنحشموش من الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى خصنا نتوبوا له. اللي كان كيغش خصو يفهم بان راه البارح راه كان غيخلص كلشي. اللي ما كيصليش نوض يصلي،
اللي قاطع رحيم يمشي يصوي الرحيم ديالو. اللي اي واحد خاصو يراجع نفسه. هذا هو الميساج. والمساله اللي هي اهم من هادشي كله هو شوف التصرف ديال الناس في هذيك اللحظه، شوف الخوف، شوف الهلع، شوف الناس كيفاش هربات. شوف انا شفت واحد الفيديو ديال واحد واش عرس واقيلا ولا حفله، عرفتي في ديك التزعزيعه الخفيفه كلشي طار. يعني خصنا نفهموا بانه راه الحياه راه لا تساوي شيء. الحياه راه ما ساويه والو. نبقى الحياه هذه معمرنا قلبنا ومعمرنا عينينا، والناس العينين ديالهم تسدوا، القلب ديالهم تغلف. الحياه ذاتنا يعني الشيطان ولا كيتحكم بينا بواحد الشكل بزاف. راه ما يمكنش، راه الى متى؟ خاصنا نرجعوا راسنا، خاصنا نرجعوا لله سبحانه وتعالى، خاصنا نرجعوا غير كيف ما قال. نعاود لكم واحد القضيه خفيفه ظريفه ما حد تفكرتها. كان واحد السيد مشى لفرنسا. ودا مع اختو اي هادشي بشحال هادي، كان غير الباسبور تقدر تمشي. دا مع اختو تلاقى مع واحد النصراني تما، هو يقول ليه اودي راه اختك راه زعما الا ما كانتش مجوجه ولا راه ما كرهتش نتزوج بها، راه بانت لي واحد الانسانه طيبه وكذا. قال لي مرحبا، ولكن بشرط. قال لي شنو هو؟ الا خاصك تسلم، ان راه ما الاسلام ديالنا هادشي كيقول بانك الا بغيتي تتزوج بها، دابا انت نصراني، حيت هاد السيد هذا نصراني، قال لي الا بغيتي تتزوج بها خاصك تسلم. قال لي وكيفاش غادي ندير انا نسلم؟ قال لي اش غديروا قال لي مرحبا، كاين حتى شي مشكل، سلم تزوج بها. وداك السيد سميتو حسين، هو اللي جوج اختو لداك القاوري. هذاك حسين دخل المغرب هو وداك القاوري اللي سلم واختو، ودخلوا كانوا مع رمضان. فاقوا الصباح الفجر قالوا لي داك القاوري واش غتسحر؟ كيفاش نتسحر؟ تاكل شي حاجه؟ مرحبا ناكل. الا تمشي للجامع؟ لا ودي انا ما كنصليش. راه خصك تصلي، الاسلام وكذا. ودي انا ما كنصليش. شويه جا الصباح ناض بغى يفطر، اش كدير؟ راه بغيت نفطر. قال لي حنا رمضان هذا راه كنصومو، ممكنش تفطر. قال لهم ودي انا راه كيفاش خصني نصوم؟ خصك تصوم، خصك دير هادي. قال لهم لا انا ماشي هادشي علاش اتفقت. انا الاسلام اللي كنعرف واللي دخلت عليه هو الاسلام ديال حسين. ملي كنتلاقى مع داك حسين تما عنده غير السميه ديال الاسلام، وهذا هو الغلط اللي حنا طحنا فيه. راه الدين ديالنا خاصنا ناخذوه، راه بغينا ولا كرهنا، راه خاصنا ناخذوه كيف ما هو. خاصنا نعرفوا كيفاش نضبطوا الامور ديالنا، ما نبقاوش غير غاديين، غير الشيطان داير لنا الصريمه وحنا تابعينه. خاصنا نتصلحوا. وفاش كيتصلح الانسان راه كتكون واحد الموده وواحد الرحمه، واحد التالف. وان شاء الله الرحمن الرحيم هذه الامه الاسلاميه تولي بخير وعلى خير. والله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ جميع المسلمين. تبارك الله عليكم.